الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأخرجنا به وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله ما شاء الله. إن الإنسان لظلوم كفار. إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. يا شيخنا دعاء خير. الله ربنا آمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. آمين. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم نقض قلوبنا من الرياء والغل والحسد. اللهم نقض قلوبنا من الرياء والغل والحسد واجعلها بيضاء نقية يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا واغفر لنا يا رحمن يا رحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.